Allez, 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 allez. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. معكم ندى. اليوم كيف ما قريتوا في العنوان غادي تكون فيديو شويه سبيسيال، ما عمري ما درت بحالها، ولكن كاينه في لي كاتيجوري ديال الفيديوهات نتاع الطفوله. غادي نهضر فيها على هذا الصندوق هذا اللي مورايا، هذا صندوق العجب فيه كاع الذكريات ديالي، لي سكري كاملين باش كنت صغيره، من الكوليج لتحت الليسي، المهم داكشي كامل اللي كنت كنكتب حتى واحد ما عارفه. قلت علاش لا غادي نبارطاجيهم معكم في فيديو بحال هكا نفوجوا شي شويه. دونك اليوم غادي نشوفوا ماشي غير التصاوره، نشوفوا العجب راه هنايا مقعقله، درت كاع داك لي سوفونير، كلشي داكشي اللي كتبوا ليا، داكشي اللي كتبتو انا. الصندوق ها هو كاع التخربيق ديالي، واحد الرتيده قداش شنا هي كطير. سيري بقي برا بقي برا، ما عارفه باش نبدا صراحه. ديما مرتبه في حوايجي، ديما قديت كل حاجه في بلاصتها. نبداو بشنو هو هادشي. هذا واحد الصندوق جاني كادو باش كنت باقا صغير وتهرس ليا، جابتو لي يمكن ماما، بقى مخليه سوفونير، ما عرفتش شحال كان عزيز عليا. كايد سوفونير ندى داير هكا مكتوب فيه a bullet in my head. قرطاسه في راسي، واللور دايره دي ليريكس نتاع اغاني، ورسمه هنايا بيكاتشو. منين حليت لقيت وضارب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم، قال يحييها الذي انشاها اول مره وهو بكل خلق عليم. صدق الله العظيم. مزيان بعد نلقاو شي حوايج بحال هكا، هادشي كيبشر بالخير. اول حاجه منين كنحل عافاكم لي شترومف السنافير العار. شوفوا لي باك ستريت بويز داكشي. ويلي واش انا كنت كنلصقهم بحال هكا، ملصقه لي بلاك هنايا، كنت كنقطعهم من واحد المجله سميتها ويتش ماغ، ما عرفتش واش كتعرفوها، كنت كنحماق على داك المجله. هادشي صعيبه. La terre est au soleil ce que l'homme est à l'ange, l'un est fait de splendeur, l'autre est pétri de fange. خطيره هادي. كنت كنرسم بزاف، رسمه وحده كتشطح الهنديه غوتيك. قلت لكم كنت كنرسم بزاف هذا الشيء. ريغاردي موا سا، هادشي كيدل على انني كنت كندخل ما كنقراش، كنبقى غير نرسم جابانيز نيمز، وكاو جوج بدي جابوني نلقى السميات واجدين في لا ليست. حول ولا قوه الا بالله. ماي دايري. Les gens simples sont les bienvenus. الناس اللي سامبل، الناس الاخرين لا. المهم ما ليست دو بوزوان كو جي، من فوقاش كندير لي ليست ديال داكشي اللي خصني نشري، بقى دابا كنديرها. دونك كاتبه على راسي يا سيدي. Je préfère les soirées intimes que les boîtes et tout ça, mais j'adore les fêtes folles entre copines et copains. Ça me rend heureuse. جملة مفيدة. Mon premier principe c'est d'être juste mon idéal de vie et d'être heureuse tout simplement. Je suis à la fois sociable et solitaire. استسمح بالنسبة للناس اللي ما كيفهموش اللغة الفرنسية، عاونوني حتى نتوما باش انني يوتيوب يقدر يترادوي داكشي اللي راني كنقول لكم دابا بالفرنساوي، حيت كلشي مكتوب بالفرنسي. Je suis bavarde, je ne le suis que quand je me sens à l'aise, pas quand je suis intimidée. هذه والله لا بصح. Quand je voulais apprendre un instrument, je trouvais ça trop dur et j'abandonnais avec accent. دونك انا فين كاتبه هادشي ودايره التصويره نتاع الجيتار، عندي جوج جيتارات محطوطين ما كندير بهم والو. Les plus grandes craintes dans ma vie, c'est de ne pas faire de la musique et de ne pas rencontrer l'homme de ma vie. Ouais. Comment imaginer ma vie d'ici 20 ans. بلاتي هادي مهمه بزاف. هاد الداير هادي نقولوا كانت عندي شي 15 عام. Dans la musique toujours عافاك. Je ne le ferai ni pour la gloire ni pour les paillettes, mais vraiment par passion. Je plonge dans mon look rock, les jeans serrés عافاك، les pulls noirs مزيان بعدا اللي كتعترفي بهم. تخيلوا معايا كنت باقا كنلبس داكشي اللي كنت كنلبسو شحال هادي. هاتي اوسي كيفاش كتبها، وحدها 6. السلامه يا رب. بركه بركه. عفاكم. Je dois avoir une forte personnalité, essayer de ne plus être timide. Je dois faire ce que je veux en respectant l'islam, faire naître mes envies de travail. Je dois rester gentil avec seulement les gens qui m'aiment.
خاصني نبقى ظريفه غير مع الناس اللي كيحبوني عافاك. كنت كنكتب النقط اللي كنت كنجيب في 9 واقيلا ولا ما عرفتش 7 ولا. الوغ العربيه جبت فيها 13 ونص، التربيه الاسلاميه جبت فيها 12.75، تاريخ وجغرافيا جبت فيها 13.75، فيزيك 9.75. مزيان. Alors le 15/1/2008 once more tardé ديما معطله الليسي. Je ne vois que des visages que je connais pas. allez voilà زينب حنان فاتين ربيع. الطبقه وربيع بقى عاقل عليه. كنا دخلنا واحد النهار الحصه نتاع لونجلي وجرات علينا، وربيع جايب معاه السكيت بورد ديالو، داك السكيت اللي عنده الرويض. كنت اول مره غادي نركب فوق منه، منين طحت على الزليج زرقات لي رجلي مزيان، عمر رجلي ما زرقت بحال داك النهار وكنضحك. كنت كنصاوب بلاي ليست بزاف. Si j'étais un phénomène naturel, un tsunami. Si j'étais un adverbe, maladroitement. جبتها لاصقه ديك البروفيرب كون كان بنادم هو ام. un jour de la semaine, mercredi. ما كنقراش فيه بزاف. d'abord je suis acheté une canette de Red Bull. ديما باش كنبدا نهاري بريد بول كيدوز مفرفر. on avait une heure d'anglais. cette madame qui fait chier. je m'endors sans cours. نعست. la vieille femme sans yeux nous renvoie dehors à cause d'un sifflement. سمعت الصفار وخرجتني. elle se jette sur moi pour voir mon cahier. puis hop شدت لي دفتري ولحتو ليا وقالت لي برا حيت ما كنكتب والو. vous réalisez ce que je lui ai fait. ناري ما شنو درت ليها. je lui ai jeté des bonbons dans son gros sac à main. والله حتى عاقله. ناري كنت كنتاقم. درت ليها دي سويتيز فوندو عافاكم الشوكولاط دايب. ناري لوغ دو فيلو هذه لوغ غير تاع لونجلي. ندوزو لماده الفلسفه هنايا. قال لك ما جاش واخا une heure libre mais on nous a pas laissé sortir. puis je suis partie planter devant la porte des toilettes avec des potes. on a commencé à écouter de la musique. après الحارسه العامه جات عندنا، جات وقالت لنا بركه من الهضره الحلاقم ان شاء الله. moi j'ai pas pu supporter alors رديت عليها يجيوك ان شاء الله. ماي جاد. هنايا دايره واحد لا ليتر، ها هي ما عرفتش واش انا اللي كتبتها ولا كتبوها ليا. pour mon bébé. انا كاتبه pour mon bébé ومخليها في الكتاب. الوغ هنا دايره عاوتاني واحد اللعيبه هنايا ما عرفتش شنو دايره لداخل. بافارداج نقراهم بعدا عاد نكمل لكم. je suis très heureuse de vouloir trouver quelqu'un comme toi dans ma classe. t'inquiète, je le suis plus que toi. t'es une personne magnifique, je t'aime. هذا والله لا اعلم. هذه ورقه ديال الحارسه العامه، منين كتكون باغي تدخل وكتكون غيبتي يسمح لها بالدخول. جدع مشترك 4 لو 17/3/2008. شوفوا هاد التصويره كي دايره. كانوا كيقراو معايا هادو me with my friends beautiful times and moments with them. هاي انا مخرجه سناني كالعاده ما جبال لكم. كنت كنحماق على هاد الكرافاطه هادي دايره في لو تيتر feeling expressing pleasure and not afraid. منين كنكتب not afraid يعني ما عرفتش شنو درت بلا ما نحشم. المهم كنت شربت 2 نتاع لي ريد بول على فوا. ناري علام كنت كنكتب شنو كناكل وشنو لايش كنتصنت. pour être heureux un peu de travail assez d'argent beaucoup d'amour et pas du tout de problème. كتحلمي انا هنا غادي يبدا الحب ديالي. الحب ديالي الاول، اول مره بغيت في حياتي. هذا هو لو سامبول اللي كنا كنديرو انا وياه. كان كيجي كيعاينني في الباب نتاع الليسي بقى عاقل. مسمي راسو دو بانكوز وانا اكزونتريك. لو كومون دو بوركوا هنايا يلاه اكتشفت شنو هو لورغازم، شنو هو لو سكس وشنو هو لامور. كنكتب شنو كنحس. دريم تياتر. نايس. voici un orage pour vous occuper. ماشي اللي قرا الصراحه هاد لوراج. ne vous plaignez pas car nous mourrons. nous irons dans le sphère de l'éther pur. شنو معنيتها؟ اوكي. كنت كنكتب لي بارول تاع لي شانسون تاع Beauty for my Valentine. كانوا هما سوا ديزون الجروب بريفيري ديالي more 3 days grace. ودابا ولاو دريم تياتر forever. رمضان vertige total في 2010. je dors pas, j'ai la tête qui gonfle, je vais aux toilettes, je reviens. toujours c'est lui le premier et le dernier à qui je pense pendant avant de dormir. oh
toutes ces hypotensions, ces nuits blanches vécues, tout en me clôturant et essayant d'effacer mon passé, en essayant de me manipuler, après tout, je l'aime. Je l'aime. Je l'aime plus que tout au monde. Il est mon seul et unique désir, ça ne s'éteint pas. كانت السبعة الصباح وانا كنكتب واو. Ça ne s'arrête pas. Tous ces souvenirs que j'en ai dans ma tête, je ne sais pas combien ça peut mesurer. الحمد لله اللي داك لي سوفينير تمحاو. الكتاب ساليناه وهنايا دايره الاحلام ديالي فين بغيت نمشي اين دوله وهذه هذا امبلو دو طون كان عزيز عليا في الليسي. كانت عندي سيونس و ترادكسيون نهار الاثنين. كنت كنصبح على احسن استاذ في العالم اللي حببني في الماده فرونسي. كنت كندخل حتى ل3. توحشت داك الايام وحق الله. الاربعاء داكشي علاش كان كيعجبني. كنت كنصبح على الرياضه مع 8 وموراها الفرونسي والانجلي وفي العشيه الماط وكنخرج مع 4. ميتاليكا هاد الالبوم القديم ديالهم عرفت شكون جابوا لي هذا. جابها لي كادو مع بزاف تاع الحوايج دونك فريمون دي سوفونير حنينين. هنايا كاينه واحد لا ليتر فيها سولا مو مونك سي بور سا كو جو لي غارد. لي ديسان اللي كانوا كيرسموا ليا شوفوا هادي كنا كنديروا اون ليست وكيسنيو. انتي صاحبتي اجي سني ليا هنايا. عاوتاني كتبان النقط اللي كنت كنجيب. وهاد ورقه فيها جويوز انيفرسير نادا. فراسكم باقا عاقله على لي بيرسون اللي كتبوا لي هادشي تقريبا. هادي رسمها ليا واحد الدري عاوتاني. كنت مشهوره ولا شنو مفهمتش. فيها قليب وفيها جوج نتاع الطيور. هذا عاوتاني رسموا ليا واحد الدري كنعرفو. رسم ليا المغني ديال بيوتيفول ماي فالنتاين كيلعب الجيتار. كنا مبليين بالرسم بزاف. بوتيت لتر بور ما شيري نادا. هادي ديال كناجله اللي كنتي كتشوفيها لا فيديو. شنو هنايا عاوتاني كنا كنرسموا الاستاذ ديال الفلسفه. ها هو رسم تخطيطي لاستاذ الفلسفه يبين لنا المستعمرات الزغبيه في وجهه. فكاينه هاد لابواط هادي شنو فيها الداخل. هادو كلهم دي سوفينير. واحد الجيتار سكوبي دوات واحد الراديو صغير. هاد بورت كرين تاع باغي من مراكش اصيله. هذا انا اللي صاوبته. شوفوا كي داير غير بالخيط صاوبته. الله يستر عرفت. هنايا واحد الخنشه دايره فيها لا لي تشوري. كنت مبليه بالهنود وكنشطح على الشطحات ديالهم انا وخواتاتي. बिना बताए चूड़ी बजी है कहीं दूर छन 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 बजा है कहीं दूर खन खन. هذه سي لو بروميير ساك اللي صنعته انا بنفسي يعني بالوراق ديال المجلات وبالسكوتش. هنا كاينه واحد الكرافاطه مع اللبس الموحده اللي كانوا دايرين لينا في الكوليج والليسي. دايره فيها سميتي عافاك وكاو تلفت الوالديه. ما نعرف. وصلنا للنهايه واقيلا. هنا وكاينه واحد الريحه سميتها بونبون ماليزيا. ما عرفتش هاد الناس واش عرفتوها. كنت ديما كناخذها من المدينه. كانوا فيها بزاف نتاع الالوان. باقي هاد لو ديسان كنت كنرسم انا بزاف. وشنو كنت كنرسم عافاكم. كان عندي الرسم ديال الشجر. مازال لدابا في ديك القاعده. اول حاجه كنرسمها منين كنكون كنرسم هي الشجره. بعد مرات كنرسمها بالوراق. بعد مرات كنرسمها بلا اوراق. واحد صاحبتي باقا لدابا الله يعمرها دار سميتها فاطمه الزهراء. فاطمه الزهراء اللي كنتي كتفرجي في هذا الفيديو الا عقلتي على داك الطابلو اللي كنا رسمناه في الليسي. حيت كنا كنديروا ديسا انا وياها في الليسي وكنشاركوا لي زيتابيسمون كبار اللي كيديروا مسابقات ديال داكشي ديال الرسم. عقلتي على داك الطابلو اللي رسمناه انا وياك ديال البير. رسمنا واحد البير واعر. رسمنا ارض قاحله والسما فهمتوا وواحد الطيور قلالين. فريمون داكشي غزال. وعمري نسى داك الطابلو. كنت صورته في البورطابلات القدامين ديالي ومشات لي وكنا كتبنا سميتنا انا وياك. اذا الفيديو سالات ما سخيتش. سالينا لا فيديو. كنتمنى تكون عجباتكم وفكرتكم تنتوما في لي سوفونير اللي عندكم. الله فراسكم بزاف. سلام.